واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي تلميذات سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية أو علوم رياضية خيار فرنسي. كيف ما وعدتكم في الفيديو السابق أنني نخدم معكم بزاف ديال لي زيكزامبل ديال الفروض ديال الفرد الاول بيان سور الدوره الاولى. كنت خدمت معكم ليكزامبل الاول اللي ما شافوش يرجع يتفرج في الفيديو في ليكزامبل الاول. دابا نخدم معكم ليكزامبل الثاني ديال الفرد. كيف ما قلت لكم غنخدم معكم بزاف ديال لي زيكزامبل، يعني واحد من هاد لي زيكزامبل غيتحطوا لكم في الفرد. غنخدموا لا بارتي الاولى ديال لا ريستيتيوشن دي كونيسونس، يعني لا بارتي ديال استرداد المعارف، واللي كتكون عندنا 5 نقط. بزاف ديال التلاميذ كيضيعوا هاد 5 النقط في هاد لابارتي هادي. داكوغ، نحاولوا اننا ما نضيعوش لي نوت في هاد لابارتي اللي فيها 5 النقط. 5 النقط راه ماشي سهله، والمعامل ديال العلوم راه 7، ما تنساوش. ليكزامبل الاول خدمت معكم لا ريستيتيوشن دي كونيسونس، هاد ليكزامبل الثاني وكذلك بزاف ديال لي زيكزامبل، باش هكا واحد من هاد لي زيكزامبل غادي تحطوا باذن الله. وحاول انكم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وغادي يجيبوا ان شاء الله باذن الله 20 على 20. حتى شي حاجه ما مستحيله، اذا بغيتي تخدم غادي تخدم بالاراده وبالخدمه وبالعزيمه غتجيبوا 20 على 20. دونك غادي نبداو باذن الله، غادي نبداو هاد لا بارتي ديال لا restitution des connaissances. Pour la question 1, définis les notions suivantes. Donc on a deux notions, on a l'érosion et l'estuaire. L'érosion هو الحت. بالنسبه للتعريف ديال الحت، l'érosion est un mécanisme de dégradation et de transformation des roches et du sol par des agents d'érosion tels que l'eau, le vent, le mouvement دي غلاسيير او لا طومبيراتور. يعني ملي كنقول ليغوزيون الحد، واحد الاليه دو ديغراداسيون، يعني الاليه ديال التفتت ديال لي روش ديال الصخور او الصخره الام، باغ بليزيور اجون، يعني كاين مجموعه من العوامل ديال الحد، تال كو عندي لو الماء، لو فون الرياح، لو موفمون دو غلاسيير يعني حركه الجليد، اي لا طومبيراتور درجه الحراره. هذا فيما يخص التعريف ديال l'érosion. Maintenant, on va voir la définition de l'estuaire. Donc, l'estuaire, c'est l'embouchure d'un fleuve de forme évasée et où la mer remonte. Entre parenthèses, les flux de la mer dans lesquels elle se jette elle domine. Pardon. Donc, بالنسبة ملي كنقول l'estuaire هو الالتقاء، ديك النقطة ديال التقاء البحر مع النهر. يعني عندي لو دوس ولو سالي. لو سالي يعني يجي من البحر، كون فويي غنوضح باش تفهموها، هو التعريف عطيه لكم هنا، ولكن باش نوضح اكثر هاد ليستويا. عندي النقطة ديال الالتقاء، كون فويي النقطة ديال الالتقاء ها هي نقطة الالتقاء ديال لا مير مع لا ريفيير او بيان لو فلوف. دونك التقاء النهر مع البحر، يعني ميلونج دو سالي اي دو دوس، يعني في هاد النقطه كيختلط ليا الماء المالح اللي يجي من البحر مع الماء اللي كيكون حلو اللي يجي ليا من النهر. هاد النقطه ديال الالتقاء كتسمى ليستوير. داكوغ، غير كاضافه باش نسميوه ليستوير خاص يكون لانفلونس دومينون دو لو لا مير، يعني خاص يكون حركه الامواج هي اللي كتكون سائده اكثر من هاد المياه اللي جايه من النهر، كتكون لانفلونس دومينون دو لو لا مير. هذا هو سكون ابل ليستوير. التعاريف الى بغيتوهم راه نخليهم في بيان سور، غنخليهم في البواط ولا غنخليهم لكم في التعاليق. هذا pour les définitions de les deux termes. Maintenant, on va voir deuxième question pour chacune des propositions numérotées de 1 à 4. Il y a une seule suggestion correcte. D'accord. Donc, il y a des 4 propositions, عندي
une seule proposition est exacte. Pour première proposition, les figures sédimentaires indiquent. مي كنهضروا على لي فيغور سيديمونتير ديجا كنت درت معكم واحد الفيديو خاص فيه لي فيغور سيديمونتير و لي ديفيرون تيب ديال لي فيغور سيديمونتير. دونك الاشكال الرسوبيه indique les conditions amenant au dépôt des grains، يعني كيعطيونا فكره على لي كونديسيون دو سيديمونطاسيون ظروف الترسب، او بيان كيعطيونا لي فاكتور انترفونون في ليروزيون، كيعطيونا لي فاكتور يعني العوامل اللي كتدخل في الحت، او بيان لو ميليو ولا كيعطيونا الوسط او سو في لو ترونسبور يعني وسط فين كيتم النقل، او بيان لو ميليو دو فورماسيون يعني كيعطيونا الوسط تشكل. داكوغ كيف ما شفنا لي فيغور سيديمونتير سو سون دي انديكاتور اللي تيعطيونا les conditions de sédimentation et du transport. Les conditions de sédimentation et du transport. يعني la question ou bien la proposition exacte هنايا في هاد la question هذا هو les conditions amenant au dépôt des grains يعني les conditions de sédimentation. D'accord. Pour deuxième proposition, le milieu fluviatile se caractérise par دائما راه كنت توا خدمت معكم واحد الشيمه فيها لي كوب بموديل كيعطينا اوني موديل كيعطينا بموديل هو اللي دائما بموديل او بيان ملتي موديل هو دائما اللي تيعطينا انديك كو لو ميليو اي فلوفياتيل. بالنسبه على كلاسيفيكاسيون ديال لي سيديمون في لو ميليو فلوفياتيل كيكونوا دون فاصون ديكرواسونت يعني كيكونوا من لو بلو grand les sédiments le plus grande taille vers le plus petite taille. Donc on dit croissante, classification décroissante. يعني la proposition exacte de petite taille يعني واحد classification décroissante. يعني automatiquement la réponse exacte une courbe bimodale et granuloclassement décroissante. Classification c'est-à-dire décroissante. Nous avons la question 3 ou bien proposition 3 les milieux continentaux يعني الأوساط القارية. شنو هما الأوساط القارية اللي بيان سور اللي شفنا الأوساط القارية كنلقاو فيها ديزير، كنلقاو فيها لي ميليو فلوفياتيل، لي لاك يعني اللي كاينين في وسط القارة، لي ميليو غلاسيير تولوج فين كيكون انسي دو سويت. يعني هنايا عندي لاغو، هنا اللي عطاني في البروبوزيسيون الاولى لاغون في لي ميليو انترميديير، دلتا حتى هو ميليو انترميديير، لي ستويير داكور. يعني البروبوزيسيون لي اكزاكت هنا لي غلاسيير، لي فلوف يعني فلوفياتيل، ديزير c'est-à-dire éolien Sahara et les lacs. Pour proposition 4 les terrasses fluviatiles étagées sont formées. Mais quand on les terrasses fluviatiles غتكون شفتوها في الدرس هي الشرفات النهرية المتدرجة. كاين دو تيب، كاين لي تيراس فلوفياتيل ايطاجي، كاين لي تيراس فلوفياتيل امبواتي مدمجة، هادوك كنقولو امبواتي هي مدمجة، ولي تيراس فلوفياتيل ايطاجي هي المتدرجة. بالنسبة لهاد النوع هذا امتى كيكون؟ ملي كتكون لا دومينونس دو ليروزيون سور لا سيديمونطاسيون، ملي كيكون غالب الحث على الترسب. يعني لا ريبونس اكزاكت هي la dominance de l'érosion sur la sédimentation. D'accord. دائما كيكون الحث غالب على الترسب. Nous avons fini la deuxième question. On va passer à la troisième question. Répondre par vrai ou faux sur les propositions suivantes. La sédimentation dans un corps d'eau est favorisée par la diminution de la vitesse du courant d'air. هنا قالك ريبوندي يعني غتجاوب صحيح ولا خطأ. في البروبوزيسيون الاول عطينا لا سيديمونطاسيون دون ان كور دو
يعني فواحد المجرى مائي، الترسب فواحد المجرى مائي اي فافوريزي بار، يعني كيزيد ان كيوقع ترسب الا كان لا ديميسيون انخفاض سرعة التيار. فعلا باش يكون واحد سيديمونطاسيون خاص لا ديميسيون ديال لا فيتاس دو كورون، وخاص داكوغ مثلا في لي ميليو فليفاتي خاص يكون واحد لا بونط، خاص تكون بونط بيان سور، خاص تكون درجة الانحدار اللي هي كتكون كبيرة، بونط غيد. دونك هنايا فغي. Le milieu marin est constitué de zones tritiques, zones pélagiques et zones littorales. Oui, c'est vrai. Là, sur les différents milieux ou bien les milieux océaniques, il constitue de trois régions. La zone tritique, la zone الأولى بعدا هي la zone littorale، هي اللي كتكون ما بين la plage et l'océan، ديك هي la zone الأولى. موراها كاين la zone tritique وكاين la zone pélagique، يعني هاد proposition exacte. Vrai. La forme de la courbe de fréquence dépendant de l'origine des sédiments étudiés. بالنسبة كيف ما شفنا في الدرس أن لا فورم ديال لا كورب كوميلاتيف هو اللي عنده dépend de l'origine des sédiments étudiés، كيعطيني لو ميليو او بيان l'origine ديال لي sédiments étudiés. دي كيسيون فاش كيعطيك هذاك ملي كترسم لا كورب كوميلاتيف وكيعطيك دي كورب كوميلاتيف دو ريفيرونس مرجع، وانت كتقارن ما بين لا فورم اللي عندك، الرسم ديال لا فورم ديال لا كورب كوميلاتيف مع لا كورب ديال لي كورب دو ريفيرونس، وكتقول لوريجين، كتعطي لوريجين دي سيديمون étudiés. يعني هاد البروبوزيسيون فون داكوغ، حيت قلنا ماشي لا كورب دو فريكونس، هنا خصو يكون نورمالمون لا كورب cumulative. Dernière proposition, l'aspect des paysages géologiques varie en fonction de l'espace et du temps. يعني لاسبي ملي كنقول المظهر ديال لي بيزاج ديال الاشكال الجيولوجيه الفاريي بيان سور كيتبدل مع مرور ملايير ديال السنين، راه كيتبدل. قبل مرور ملايير السنين مثلا واحد المنطقه كانت بواحد الشكل، ولكن بعد مرور ملايير السنين كيتغير الشكل ديال ديك المنطقه، داكو اون فونكسيون دو طون، داك الاسباس كيبقى هو داكو، يعني فو. دونك هنا غادي نتوقف وغنسالي لا بارتي الاولى اللي هي لا ريستيتيوشن دي كونيسونس. دونك سلاميداتي الاعزاء، بالتوفيق وحظ موفق للجميع، وان شاء الله علاش لا تفرحوني في لي كومونتير وتقولوا لي اننا عاونتكم على قدر المستطاع واخا غير بشويه، وتقول لي انني راه جبتو دي بون نوت، غادي نفرح بزاف. وحظ موفق للجميع الى تسجيل مقبل باذن الله.